أهلا وسهلا فيكم بقناتنا. اليوم رح نقدم لكم فروج مشوي بالفرن بطعم ولا أروع. خلونا ندلع كرشنا ونبلش. منروح على المقادير. فروج 3 فصوص توم، ربع كوب زيت زيتون، ربع كوب خل أبيض، زبدة، 2 ملعقة كبيرة بابريكا، ملعقة صغيرة بهار أسود، ملعقة صغيرة أوريغانو، نص ملعقة صغيرة بهار حلو، نص ملعقة صغيرة كزبرة يابسة، ربع ملعقة صغيرة كمون، ملح، ورقتين غار. بعد ما غسلنا ونضفنا الفروج منيح، مننشفه من جوا ومن برا. بملعقة منوسع بين صدر الدجاج والجلدة. وهيك الفروج صار جاهز معنا. هلأ بدنا نبلش نحضر التتبيلة. مندق الثوم مع الملح، وهلأ منزيد البابريكا، الفلفل الأسود، البهار الحلو، الكزبرة اليابسة، الكمون والخل، ومنخلطهم كتير منيح. ومنزيد عليهم زيت الزيتون ومنحركهم كتير منيح ليصيروا بالشكل اللي مبين معنا بالفيديو. هلأ بعد ما صارت التتبيلة جاهزة معنا، منبلش نحطها على الفروج. لازم نغطي الفروج كتير منيح بهيدي التتبيلة من جوا ومن برا وبين الجلدة مشان يطعم الفروج من هيدي التتبيلة الطيبة. المكونات بتلاقوها بصندوق الوصف. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليوصلكم كل جديد. منحط بين الجلدة وصدر الدجاج الزبدة، ومنحط بقلب الفروج ورق الغار، ومنربط له اجريه للفروج، ومنحطه بالبراد على الأقل ساعة. هلأ منحطه بصينية ومنحطه بفرن محمينه قبل على درجة حرارة 200 شغال بس من تحت. أخذ معي حوالي ساعة ونص. آخر 10 دقايق منشغل الفرن من فوق مشان ياخد لون. وهيك الفروج المشوي صار جاهز معنا. وألف صحة.